وحشتني. عامل ايه؟ الحمد لله. انت كويس؟ ينفع اتفضل اقعد؟ اتفضل حبيبي ربنا يخليك. مش مفتوح ليه؟ هو باب شقه مش مفتوح ليه؟ ايه هو اللي مش مفتوح؟ عايزين أجازة نصلح بقى. دي، أجازة. عايزين نصلح دي. ايه دي اللي بنصلحها؟ انت شايف ايه؟ ليه دي؟ ما تقول لي انت. ايه ده؟ انت راجل فاهم. لا انا مش فاهم. لا قول دي ايه؟ ايه دي؟ دي بتضرب في الوش. ده مدفع. مدفع يا حبيبي. صلحولي. لا صلحولي. اصلح ايه يا عم؟ بعد أنت اذنك مجنون؟ صلح لنا ده. بقول لك اهو عشان ما نزعلش. يا نهار ابيض. يا نهار اسود شفت البتاع والله. وقع. يا ابني ارحمنا طب بقى. ينفع يعني؟ يا ابني ارحمنا معلش بقى. نخليه هنا عشان ما نمسكش في بعض. والله امين. العظيم يا رب. عايز ايه يا لؤي؟ عايزين نشتغل. عايزين. ابعد عني احنا. انت حاجات. مقفول ليه؟ بتخبط على مين يا لؤي؟ مقفول ليه؟ يا لؤي بتخبط على يا مين؟ جدع مقفول يا لؤي ليه؟ عيب. يا عم ده احنا يا لؤي اصحاب عيب. حبيبي. خلينا ده نتصرف. مقفول ليه؟ اجازه احنا مأجزين. طب بقول لك ايه؟ نعم. المنفاخ ده عايزين ننفخ بيه واحد اللي هو اسمه اكرم. صلحولي يا باشا. لا صلحولي. انت حبيبي اهو. نجرب فيه. اهو. ما هو مش إيه رأيك؟ شغال بايظ يا حبيبي خليته بايظ. بقى